في فيديو النهارده من مدينه القاهره. حقيقه ان مدينه القاهره بعيدا عن انها مدينتي فهي مدينه مميزه جدا ودايما مليانه بالاماكن الجديده المتنوعه. بس مش بس كده، في اماكن بقالها سنين، يعني اماكن تاريخيه، يعني اماكن كلها حضاره، يعني عظمه من الاخر. المكان اللي احنا متواجدين فيه النهارده يقال عليه القاهره القديمه او اسلامك كايرو، القاهره الاسلاميه. ومش بس كده، هو اصلا كان زمان يقال عليها الفسطاط. الشارع اللي احنا متواجدين فيه هو شارع المعز، اللي هو مليان بالاماكن التاريخيه، سواء بدايه من مسجد الحاكم بامر الله او الشارع نفسه بالمحلات بتاعته اللي محتفظه بعبق التاريخ وبالحضاره بتاعتها. المنطقه كلها مليانه اماكن تاريخيه، كمان في الحسين وفي خان الخليل وفي اماكن كتير قوي هنكتشفها النهارده. فما تفوتوش الفيديو ده وتنسوش اللايك والشير والسبسكرايب. ولو انت متابعيني من اندونيسيا ما تنساش تفعل السبتايتل بتاعك. Jangan lupa beli subtitle dari sisi menu. Dan kita hari ini mulai sama video dari Islamic Cairo di Cairo. القاهرة الإسلامية أو قاهرة المعز، المكان اللي من سحره من لما هتزوره مرة هتحب ان انت تزوره أكتر من مرة. المكان ده سياحي بدرجة أولى وسياح كتير بيجوا يزوروه، بس الجانب اللي هنركز عليه مش الجانب السياحي إنما جانب الحضاري. ازاي حضارة بقالها آلاف السنين كانت بالتطور والعظمة دي. مبدئيا كده، ازاي نروح شارع المعز، ازاي نوصل شارع المعز؟ في طريقتين، يا اما توصلوا عن طريق الدراسه وتدخل من باب الفتوح، او ان انتوا تدخلوا من شارع النحاسين. وعشان توصل ففي مواصله سهله وبسيطه جدا وهي المترو خط الثالث، وبتنزل محطه باب الشعريه. عشان نبدأ يومنا صح قوي في شارع المعز لازم نفطر فطار مدينة. في شارع المعز قبل ما تدخل الشارع بالظبط في مكان اسمه فلة او فولة، انا مش عارفه بنطق اسمه صح ولا لا. هنا بيعملوا فول اسكندراني خطير، عشان كده احنا جينا نفطر فطار مصري الاصيل والفول اسكندراني ونوريكم الاكل عامل ازاي. مبدئيا كده اول حاجه معانا هي الفول الاسكندراني، وده بيتعمل بتكون فيه خضار، فول بتاعنا عادي بالخضار، تحط عليه الزيت والليمون والتحديقه بتاعته بيبقى ليه تحويجه كده معينه والطحينه، وده بيبقى رهيب وبيبقى مشطشط شويه. الناس بتحب سبايسي هتنبسط بيه جدا، ممكن شكله. والطعميه طبعا طعميه وبابا غنوج، الناس ممكن ما تكونش عارفه بابا غنوج. بابا غنوج بيبقى معمول بالباذنجان وبيتهرس وبيتعمل معاه طحينه وتتبيله معينه. طبعا بطاطس مقليه مش محتاجه. ده العيش المصري الاصيل، روتي مصر. جيبيه كويس، لازم يتقلب كويس. هنا الفول هنغمسه كده ودن قطه.
بابا غنوم برضه نغمسها. طريقة الأكل الصحيحة زي ما هي بالظبط. أما ناس محبين الاختراعات فتوقف تعمل سندوتش طعمية باذنجان بالفول والسلطة بقى رهيب رهيب رهيب. أنا حاليا متواجدة أمام مسجد الحاكم بأمر الله. خلينا نبدأ الحكاية الأول بشارع المعز. شارع المعز بناه المعز لدين الله الفاطمي، يعني كل الحاجات اللي انتوا هتشوفوها هنا والمعمار اللي هنا هو معمار الدولة الفاطمية، وتم بناؤه من سنين كتير قوي. أما مسجد الحاكم بأمر الله فهو بدأوا بناؤه سنة 379 على ايد الحاكم عزيز بالله الفاطمي، ولكن اتوفى قبل ما يتم بناؤه فأتم بناؤه ابنه الحاكم بأمر الله، فعشان كده المسجد اسمه الحاكم بأمر الله. ومسجد معمار مميز جدا، وزي ما هتشوفوا فيه مأذنتين هنا، مأذنة هنا ومأذنة هنا، وهي مآذن طويلة جدا. المساحة بتاعت المسجد تعتبر كبيرة، بس مسجد عمرو بن العاص مساحته أكبر من المسجد ده. للأسف مش هنقدر ندخل جوه لأن لسه في ترميمات بتتعمل، فاحنا ممنوع إن احنا ندخل دلوقتي، فمش هنقدر نصور المسجد من جوه. بس المسجد من جوه شكله حلو جدا، هو عبارة عن ساحة مفتوحة وفي ساحات تانية مقفولة اللي هي اللي بيكون فيها شكل دائري كده، ودي اللي بيكون فيها الصلاة. اما الساحه المفتوحه فبتكون ساحه مفتوحه فيها مكان الوضوء، والمعمار هناك بسيط بس مميز جدا، ده غير شكل المصابيح المميز الموجود جوه. ومن الاماكن التاريخيه اللي ارشح اي حد يحب يزور الاماكن التاريخيه ويتعرف على الثقافه الاسلاميه في وقت العصر الدوله الفاطميه ان هو يجي هنا. من الحاجات المميزة جدا هي السبرتاية. السبرتاية دي اللي بيتعمل فيها القهوة، بيستخدموا فيها سبرتو وبعدين بتولع النار وبتفضل شغالة، النار بتاعتها بتبقى قوية جدا وبتعمل أحلى قهوة في الدنيا. فدي من ضمن آلات كوبي دي مسير. ما ينفعش تيجي المعز ومتشربش قصب من هنا كوباية القصب في مصر عموما. اصلا القصب ده حاجة مميزة جدا، طعمه بيبقى رهيب جدا وحاجة من اساسيات الثقافة عندنا. مينفعش نبقى في المعز ومجربش القصب، فهنجرب القصب من عند الكيلاني. القصب حط معاه الصوبيا العصير المشهور بتاعنا بتاع جوز الهند، اتنين مع بعض ينجو رهيب رهيب. انا شخصيا بحب القصب وبحب الصوبيا، بحب الاثنين، فلما الاثنين دخلوا مع بعض بقى حاجه رهيبه قوي. فدي من ضمن الاختراعات اللي اقول لكم جربوها. سبب تسميتها بالقاهرة الإسلامية هو لأن المكان ده شهد حضارات إسلامية عظيمة ولسه محتفظ بالمعمار الإسلامي لكذا دولة، سواء الدولة الأموية أو الفاطمية أو المماليك. هنبدأ بمجمع السلطان منصور قلاوون. هو مجمع فخم جدا بيجمع ما بين مدرسة ومسجد وقبة ضريحية وبيمارستان. عشان تدخل المكان ده فانت بتحتاج تقطع تيكت. التيكت بيكون سعرها 10 جنيه للطلاب، 20 جنيه لغير الطلاب، و100 جنيه لغير المصريين. التيكت بتدخلك 10 أماكن وهنوريكم بعض الأماكن منها. بداية في مسجد اللي هتدخله مسجد المنصور قلاوون، المكان ده اتبنى في 13 شهر، بس مكان مبهر بالمعمار المستخدم فيه والتفاصيل الموجودة. من الفنون المستخدمة في المسجد وفي البناء المجمع هو فن الأرابيسك، اللي هتلاحظ جمال التفاصيل الموجودة فيه، ده غير أنواع الخشب المستخدمة القيمة جدا في المجمع.
أما البيمارستان فهو عبارة عن مستشفى لعلاج المرضى، وده لأن الدولة كانت بتهتم جدا بصحة المواطنين، وكمان كانت بتهتم بالدراسة، فعشان كده المدرسة كانت مكان مريح جدا للطلاب، في أماكن للسكن، ده غير النوافير، ده غير قاعات الدراسة. أما تاني مزار فهي قبة الصالح نجم الدين أيوب، اللي فيها الضريح بتاع الملك الصالح نجم الدين أيوب ابن الملك الكامل، وهم سلاطين الدولة الأيوبية. ويقال إن الملك الصالح نجم الدين أيوب كان من أفضل سلاطين الدولة الأيوبية، هو ذو شجرة الدر. الإبداع والإتقان أكتر صفتين كانوا بيتميزوا بيها وهم بيبنوا. الشوارع اللي انتوا شايفينها دي مبنية بشكل بحيث انه لو نزل مطر الدنيا متغرقش. العلم كان حاجة مهمة وأساسية جدا، وعشان كده المدارس كانت موجودة في كل مكان، وكان كل سلطان بيحرص ان يكون في مدرسة، والمدرسة بتكون بتهتم بطالب العلم بدرجة كبيرة جدا، عشان كده بيكون في أماكن الإقامة ليهم وتكون مناسبة ومريحة، ده غير النوافير اللي بتبقى متواجدة عشان راحتهم النفسية والأجواء تكون مناسبة ليهم إن هم يحصلوا على العلم. في مدرسة وقبة السلطان محمد بن قلاوون هتلاحظوا العمارة المميزة جدا بالتفاصيل اللي موجودة فيها، ده غير ان هما كانوا بيستخدموا خشب الصندل عشان يدوا ريحة حلوة للمكان. خنقة مدرسة وقبة الظاهر برقوق، والخنقة هي المكان اللي بيذهب ليه المتصوف للعبادة فقط، مكان مبهر جدا واهتمامهم بالتفاصيل لسه ظاهر في كل حاجة. السلطان سيف الدين برقوق، وهو مؤسس الدولة المملوكية الثانية الجركاسية. الأماكن اللي احنا متواجدين فيها كلها تاريخ، من كتر ما في تاريخ ومعلومات مهمة جدا مش عارفة أبدأ منين. احنا حاليا موجودين في مسجد السلطان برقوق، ودي مسجد ومدرسة، وهنا هنلاحظ انه في مزج بين المساجد والمدارس، وكمان هتلاقوا المقامات أو القبور. في العصور القديمة كانت بتنتشر الحمامات الشعبية اللي هي بتكون زي حاليا كده زي الساونا والجاكوزي اللي احنا عارفينهم، بيكون مكان الناس بتروح فيه عشان خاطر تجدد من نفسها. المكان متقسم ل3 غرف، اول غرفة بتكون الغرفة الباردة بحيث ان هما يبدأوا يسترخوا الاول، بعد كده بتكون الدافئة، بعد كده السخنة، لانه ما ينفعش يدخلوا على الغرفة السخنة على طول، لازم الاول يكون في مرحلة وسط. المعمار المستخدم معمار جميل جدا، تخيلوا دي كانت بتبقى نوافير وكانت بتبقى شغالة. لحد دلوقتي في مصر في حمامات شعبية موجودة، ولكن مش بالانتشار اللي كانت موجودة بيه زمان. مسجد وكتاب وسبيل سليمان آغا الصلاحدار، المبنى ده يعتبر أحدث مبنى في المباني اللي شفناهم، لأنه اتبنى في عصر محمد علي باشا الأسرة العلوية. حقيقة المكان مبهر جدا، فكرته مبهرة جدا. المكان ده مسجد وفي نفس الوقت كتاب للناس ان هم يتعلموا ويحفظوا القرآن، وسبيل يعني حاليا زي الكولدير دلوقتي. ولا هتشوفوه ده حاجة مبهرة جدا، وازاي ان هم كانوا بيهتموا بان هم يوفروا المية للناس بشكل مميز جدا. الله أكبر، ده صوت أنا. أكبر
دي خزانات المية اللي بتتخزن فيها المية اللي بعد كده بتتوزع عن طريق السبيل. السبيل بيكون يدوي، بيكون في ناس شغالة فيه وهي اللي بتحط المية بحيث ان كل الناس اللي بتعدي في المنطقة تقدر تشرب من المية بتاعت السبيل. كانت مية ببلاش لكل الشعب. منطقة مميزة جدا عدى عليها عصور قديمة وعصور حديثة وفضلت محتفظة بالمعمار الثقافة والجمال. متحف مفتوح. المنطقة اللي أنا متواجدة فيها دلوقتي اسمها خان الخليل، وهي المنطقة اللي بيتباع فيها كل السوفينيرز المتعلقة بمصر، وغير كده موجود فيها القعدات زي القهاوي زي قهوة أم كلثوم أو قهوة الفيشاوي اللي هنقعد عليها. بتكون القعدات مميزة جدا، وهي القعدات الشكل العربي الأصيل المصري الأصيل. المكان هنا مميز جدا، تاخدك في أجواء تانية، والناس اللي هي بتحب تشتري الهدايا والسوفينيرز وهتنبسط هنا، بس لازم تتعلموا التصور. خان الخليلي أكبر وأقدم بازار موجود في مصر، تقدروا تشتروا منه الهدايا والسوفينيرز والتحف. قهوة الفيشاوي من أقدم القهاوي في خان الخليلي. قهوة الفيشاوي وهتعرف اكتر على قصة المكان. المكان هو هتلاقوا وانتوا قاعدين في بياعين بينزلوا بيبيعوا الحاجة، وهنا مشهورين بالمشروبات الشعبية زي السحلب والكركديه والشاي بالنعناع. فالمكان اثري وجميل جدا ومميز، ومن الحاجات اللي لازم تزوروها لو هتيجوا شارع معانا. هو القهوة دي بقى لها أكتر من 150 سنة، أو ممكن تقولي 200 ل 150 سنة. تمام؟ ماشي؟ هي أساسا طبعا اتبنت أيام ما كانوا بينشئوا سوق خان الخليلي هنا زمان. تمام؟ وهي كان سبب إنشائها إن كان دايما بيجي ناس من الأقاليم يشتروا هنا، كان في الفحامين والنحاسين والذهب وتجارة المنسوجات، واخد بالك انت. فكانت كل الناس دي بتيجي تتسوق من هنا. كان في بيجوا على جمال وبتاع وكده، بيجوا يتسوقوا من هنا وبينزلوا بيها المناطق اللي هي الريف وكده. تمام. اكتسبت شهرتها نتيجة لأن السياح بعد كده بيجوا دايما، كانوا بيحبوا يتفرجوا على المدينة القديمة
فهنا النحاس، شغل النحاس، شغل الذهب، شغل الفضة، شغل الآثار. كان دايما حتى بتوع الآثار اللي هم كانوا بينحتوا كانوا بيجيبوا منتجاتهم ويجي يبيعوها هنا. عشان كده هم حبوا حي الحسين أو حبوا خان الخليلي، طبعا إلى جانب وجود مقام سيدنا الحسين حوالينا جنبينا، فخلى الناس بتيجي. طبعا اللي عايز يقعد يشرب حاجه، عايز يرتاح من المشاوير بعد ما يلف وبتاع وكده، ابتدى الناس بقى بترتادها باستمرار. فاصبحت بقى بعد كده يعني شهرتها جت من وجود بقى الفنانين والكتاب زي نجيب محفوظ ويوسف إدريس والحاجات دي كلها. تمام، كل الناس دي كانت بتيجي تقعد وتستقي معلوماتها. يعني نجيب محفوظ كان بيقعد مكان ما احنا قاعدين ده. مشروب الشعب بحبه جدا هو السحلب. المشروب ده المشروبات المصرية الأصيلة، وهو بيتكون من جوز الهند ومكسرات، وبيكون معاه لبن، بيكون فيه طعم فانيليا، وبيكون طعمه حلو جدا. من الحاجات اللي لازم تجربوها لو هتيجوا مصر. نهاية الفيديو، وده كان فيديو النهارده من اسلامك كايرو في القاهرة. اشوفكم فيديو جديد، ومتنسوش لايك وشير وسبسكرايب. باي باي.